بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الأونلاين سيلف. هي نفسها الأونلاين آيتم اللي كانت للبيرنت، لكن الأونلاين سيلف راح تكون اليوم للأطفال. تعال نشوفها مع بعض. الديفولت للأونلاين سيلف هي الفليكس ستارت، واللي هي بتكون في البداية. إذا بدي أنزلها لتحت فأنا حرفياً قاعد بشتغل على الكروس اكسس، نفس الالاين ايتم، لكن هاي الالاين سيلف لمين؟ للطفل. شو بحكي له؟ الاين سيلف فليكس اند، هي صارت في النهاية. تخليها في المنتصف الاين سيلف سنتر. فأتوقع الفكرة صارت واضحة. تعال نطبقها مع بعض عشان نفهمها 100%. هذا الفيديو برعاية المبين أكاديمي، قدم دورات عن بعد في مجال البرمجة والجرافيك ديزاين. لمعرفة المزيد عن الدورات المقدمة راح تلاقي اللينك في الديسكريبشن. أنشأت لك فولدر جديد 63 أونلاين سيلف، بداخله في عندك ملف إندكس، نفس المثال أخذناه في المحاضرة السابقة، بس هنا بدي أخليه رو فليكس دايركشن. جميل، هسه صاروا كلهم جنب بعض. راح أجي على أول طفل وأحكي له أونلاين سيلف والديفولت فليكس ستارت. أنا حاط لك هنا دوكيومنتيشن عشان الموضوع يكون أسرع. نطبق الفليكس إند. طبعا تي مش موجودة، اشطبها، هي ونزل لتحت سنتر، هي في المنتصف. وآخر إشي في عندنا الستريتش. الستريتش معناتها إنه راح يبلش من فوق لتحت، لأنه حكينا الألاين سيلف بيأثر على خط الكروس، ما هو هيك الميل في الرو وهيك الكروس أكسيوس. طيب لازم ما تعطي هايت، إحنا شرحناها سابقا، فراح أوقف الهايت. فصار هسه أنت ماخذ إيش؟ الطول كامل، بس وقفت الهايت للأطفال. طب لو استخدمنا الكروم، سيف. هنا الكولوم المين اكسيوس بيكون لتحت، والكروس اكسيوس ببلش من اليسار لليمين. فأنا عشان آخذ العرض كامل على خط الكروس لازم شو أسوي؟ ما أعطي width، وخليني أشغل الهايت، سيف. فالهايت 200 والعرض ما أعطيته، فعمل ستريتش مدي لي من البداية إلى النهاية. وهيك بنكون خلصنا خصائص الألاين سيلف، جدا بسيطة وسهلة. وكمان بنكون خلصنا كل خصائص الفليكس، وهيك بنكون انهينا الفليكس بشكل كامل. عشان أتأكد إنك أنت فاهم مواضيع كل المحاضرات السابقة 100%، هي من محاضرة رقم 52 لمحاضرة رقم 63. راح يكون في عندنا محاضرتين قادمات نطبق فيها على مشروع عشان نراجع كل المواضيع مع بعض وكل الأفكار مع بعض. بعد هيك راح يكون في عندنا لعبة بسيطة نراجع فيها برضو كل الخصائص. وباقي عندنا بمحاضرات الفليكس 3 محاضرات. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، وبنشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.